تبحرتوا 10 ايام في البحر. 10 ايام وحنايا في البحر، نشربوا غير في الماء تاع البحر، لا ماكله لا والو. حنا كانت مديكلاريا calme، كي خرجنا ما كاش calme. مشينا تما شحال 16 ساعه، حبس بينا الموتور. كانوا معنا زوج بنات صغار، واحدة في عمرها 8 سنين، واحدة يا خو في عمرها 6 سنين، ويماهم enceinte. رميتوا الموتور في وسط البحر؟ رمينا الموتور باش تخفف الفلوكه، باش شغل راك تعرف، يا نعيشوا يا نموت. كيما الاول كنا كل يوم نستناو شكون يموت. كي قعد في ميت في البوطي، واش قعدتوا ديروا له؟ قاعد هكا؟ آه، قعد هكذا، من بعد شغل حاشاك فاح، والبحر كان هايج، كان طالع طالع، ما نقول لك 2 متر، 3 متر. كان راقد يا ما فقنا، راني شفت منام، جاتني يما قالت له نهار العاشر تسلك. خلاص حنا صلوا علينا صلاة الغائب في البلاد. احكي لي انت كيفاش انا قلت لي حاجة اللي خلاتني شغل ندير معك فيديو. تبحرتوا 10 ايام في البحر؟ 10 ايام وحنايا في البحر، نشربوا غير في الماء تاع البحر، ولا ماكله لا والو. سما واش راح نقول لك، وماتوا معايا زوج عباد. الله اكبر، في نفس الفلوكه؟ نفس الفلوكه، واحد دخل ليهم، واحد مات معنا في الفلوكه. mais حنا طلعنا البحر parce que خرجنا في calme تاع نهار. انت كيفاش تريسكي في calme؟ إيه، calme، حنا كانت مديكلاريا calme، كي خرجنا ما كاش calme. مشينا 15 كيلو هكذا، مشينا تما شحال 16 ساعه، حبس بينا الموتور. شحال كنتوا؟ شحال استقامت لك الرحلة كاع؟ الرحلة شحال كل شحال خلصنا؟ شحال كنتوا انتم؟ بدا. حنا كنا في 15 واحد، كانوا معنا زوج بنات صغار، واحدة في عمرها 8 سنين، واحدة يا خو في عمرها 6 سنين، ويماهم enceinte، وباباهم ربي يرحمه اللي قال لك مات معاك خو؟ مات، ياخذ خليهم وكذا، يا ربي يرحمه، parce que ما قدرش يشوف دائما ولادو يموتوا يشربوا في الماء تاع البحر، فاهم؟ صبروا في رواحنا من واحد لواحد، هذا هو الماء شوية حلوة، فاهم؟ باش ما نموتوش برك، وربي هو اللي يسلكنا يا خو. معليش، روح بالعقل، نروحوا l'étape l'étape. oui. خرجتوا من خرجتوا؟ خرجنا من الفيقي. في قادي، في اللي فيها ليمون. بومرداس، oui. خرجنا من الفيقي على 6 تاع الصباح، كنا مقاعدين كدايا، كل واحد شحال خلص، واحد 40، 35، راك فاهم. واش من موتور؟ موتور 40. موتور كنتو؟ 40، 15. 15 personnes؟ 15 بزاف. بزاف. يخلص عليك 40 مليون، شغل يتاجروا بالعباد كذاك، فهمني؟ انا شغل نعطي لهم نصيحه، هادو اللي راهم يحرقوا ولا كذا، ما قريتو كذا، ما تباتوش الناس تموت. 15 بنادم انت ما بالكش راح يصرى في البحر. 10، 8 معليش، بصح باش تخلص عليه 50، راك فاهم، بزاف. كاين واحد من تيسلت اللي مات معانا خلص 50 مليون، قالوا له موتور 75، كذبوا عليه. كاين الحق جا في الموتور لقاه 40. وما يقدرش يدير marche arrière؟ ما يقدرش، c'est bon، فات engagé. ماذا حرق مع ولادو خو؟ كاين حرق مع ولادو السيد خلص 100 مليون اللي حرق مع ولادو، باش الحق يحرق مع ولادو. هو وزوج بناته ومرته. ومرته، مرته كانت enceinte. ما ثلاثه. كان يعطيك الصح. خلى كمل لي خويا، رحت خرجتوا مفيقي، طبعتوا الفلوكه وخرجتوا. طبعنا الفلوكه كدايا، مشينا 40 كيلو، قلنا لل guide كدايا سما، قلنا له الموتور قالنا عيانك، فاهم؟ قلنا نولو. ال guide قال لكم؟ آه، قالنا نولو. قلنا له كاين اللي قالوا لا لا، راني مخلص دراهم وكذاك، فهمني؟ قال لك ما نولوش. يا ما عليناش، ريحنا شوية تكيف، وكاين اللي يتكيف وكان كدايا، وهذاك زينو مسكين من اللي ديمارينا هو يتقيا، كان يتقيا حاشاك في الدم. Mal de mer. Mais واش راح دير؟ مفيد كملنا، انا نمشيو نمشيو نمشيو، حق علينا الليل سما صيب وخلاص بدا يخدم البحر. كي بدا يخدم البحر ما عندناش وين راح نروحو، خلاص ما على بالناش وين نشوفو كاش بابور هكذا نتبعوه والو. ما عندكش؟ فيديو. ماشي، لا لا لا، لا عندكمش boussole؟ كان عندنا غير la boussole، GPS ما كانش عندنا. علاش؟ GPS شغل كي خرجنا كان عند واحد في sacoche دايروك، فاهم؟ وماهوش مطراسي. كيف خرجنا c'est bon ما تقدرش تراسيه، لازم تراسيه في البحر برا. يا ودي واش راح نقول لك يا خو، هذوك الايامات انا ما نتمناها حتى لواحد خوتي يجي لهنايا يجي في البحر، خوتي ما نتمناها حتى لواحد يسي فيزا يسي n'importe حاجه، parce que كمل لي. الله غالب. الليل طاح الليل كذا، بدا البحر يخدم. بدا البحر يخدم. انا نحكي لهم، انا نحب كي تحكي لهم انا باش يفهموا. يا هنا كي طلع البحر كدايا بدينا نرمو في l'essence كدايا، رمي زدنا النهار هذاك رمينا الموتور. رميتوا الموتور في وسط البحر؟ رمينا الموتور باش تخفف الفلوكه، باش شغل راك تعرف، يا نعيشوا يا نموتوا، كنا ما بين وبين. من بعد؟ نهار يطبع نهار، اليوم نسلكو، غدوه نسلكو، اليوم نسلكو. قعدتوا في البوطي؟ قعدنا في البوطي 10 ايام، نهار العاشر سلكنا مغربي كان جايز يسيد بال bateau الكبير، اذا هو اسبانيولي، شافنا مصروعين. هذاك النهار كنا حنموت parce que من قبل اليومين مات السيد هذاك parce que حبسوا كلاه هدايا. بصح اسمح لي، انت باش ما نروحوش direct ما نجروش بزاف في القصه، سيد كي مات كان في البوطي؟ مات لنا في البوطي، oui. يا الله. والاول اللي مات مات في البحر. كيفاش مات في البحر؟ حبسوا كلاه، ما نعرف لا كان عنده dialyse ولا كذا، parce que خلاص نهار هو الخامس صيب ونشف ما قدرش. وحنايا كل يوم كيما الاول كنا كل يوم نستناو شكون يموت، صعيبة صعيبه.